غنعطيكم ارخص الدراجات النارية في المغرب، بلاكه كبيرة والثمن مناسب ومن شركات معروفين. هاد الدراجات اللي غنعطيكم من كاع الفئات: roadster، sportive، scooter وال trail وال cross. الخوت السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. قبل ما نبدا، هاد الدراجات ما كيتقارنوش مع الدراجات معروفة من شركات عالمية بحال هوندا وياماها وكawasaki. انا ما كنصحش بهاد الدراجات، غير كنقدمها لكم. اول فئة هي ال trail، جبت لكم السيم NHT 300 CC، موتور اقتصادي وانتشر بزاف في الاونة الاخيرة في المغرب، والثمن ديالو 47000 درهم جديد. القديم تقدر تلقاه ب 38000 درهم وانت طالع. وإلا بغيتي شي حاجة occasion في ال trail كاين الفوجي TS، ولكن حتى هو 300 CC، يعني ماشي همسه. الفئة الثانية ال roadster، جبت لكم زونتيس 155 U، ثمنها 27000 درهم و500 جديد، وزيدك حتى ال ABS، وحتى في الشكل عاطي المنظر تبارك الله. وكاينه حتى الياماكس Z 400 الشبيهة ديال Z 1000، ثمنها 42000 درهم وجديدة والصراحة مهيبة. وفي القديم تقدر تلقى شي هوندا هورنيت 600، ولكن صعيب تلقى شي حاجة نقية في الهوندا هورنيت. الفئة الثالثة sportive، ارخص موتور لقيت في الجديد هو الفوج 300 RR 300 CC، top speed 135 كيلومتر في الساعة، ما بلانش، موتور 4 المليون ويلاه 135 كيلومتر. ولكن ما تخافوش، كاين البديل occasion ب 4 المليون، كاينه ال CBR 600 RR وكاينه GXR 600، بجوجهم 600 CC وبجوجهم كيفوتوا 200 كيلومتر في الساعة، والصويات تبارك الله. الفئة الرابعة ال cross، لقيت لكم البايكر كروس 150 CC والثمن ديالو 1,120,000. العيب اللي فيه هو ما فيهش ال frein disque اللور، فيه غير ال plaquettes. الفئة الاخيرة اللي هي سكوتر، الصراحة ما كاينش، كاين غير الغلاف الجديد، وهذا الشيء بسبب ان المغاربة عزيز عليهم سكوتر بحال التايماكس وال SH، ولكن يمكن تلقى ال SH 125 occasion ب2 المليون، ولكن مع ذلك ماشي ثمنها، وكاين الغلاف سكوتر. نتمنى يكون عجبكم الفيديو وما تنساوش تشاركوا عندي. تهلاو.